السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف عاملين؟ بخير مزيانين؟ يبقى ان شاء الله تكونوا في احوال جيدة. اليوم غادي ندير ان شاء الله بسطيلات الحوت الكذابة، يعني غنديرها بلا ورقة، غندير فيها غير شويش نتاع لي فروي دمير، مي غندير فيها الدجاج لان هذه عندي جوست ان بو دو فروي دمير وعندي دو بلون بولي اي سي بارفاي. دو توت فاسون كيجي مع كدير لا ماريناد وداكشي ديال الحوت راه كيجي ما تفرقش بين البلون بولي وبين الحوت زعما الابيض، زعما الهبراد الحوت. ملي كترشق لي عليها كنديرها، ما محتاجاش عاد نشري الحوت ولا ما نشريش الحوت بغيف. وبالنسبه للورقه غادي ندير بالورقه بالملوي، ديرهاش بلا فاي دو بريك. مي قبل ما غادي ندير هاد فاسون اصلا خصني ندير العطريه ديال الحوت، وانا ما عنديش العطريه نتاع الحوت. جون افي مي جون اي بلو، باسكو انا هي المهم كنستعملها ماشي غير في البسطيلات الحوت، كنستعملها حتى في مسائل اخرين. مي جو في فو دوني كون ميم لي انغريديون، جو في لا فير لا جوستومون. وغادي نهضروا على واحد الوغ سي ماركي لا سيل شينوا ولا سيل شيميك. هذا غادي نهضروا على هاد المصيبه الكحله. Je l'ai acheté par curiosité. غادي تقولي هاد المصيبه كحله والسم، سي ان برودوي شيميك، سي ان برودوي المهم اندستريال. دابا نفسر لكم من بعد علاش شريتيها. علاش؟ لانني انا كيعجبني نعرف الحاجه وكيعجبني نقلب على الحاجه. غنعطيكم نصيحه لوجه الله، عمركم ما تشريو العطريه د الحوت من المغرب ولا من ايتها بلاصه كيديروا فيها دو سيل شينوا. لو سيل شينوا سي ان بويزون، سي اون كاتاستروف، il est très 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 dangereux. كيدير السرطانات بالانواع والاشكال، ولا سيما السرطانات نتاع المخ، تو سكي نورولوجيك. هاد الفضيحه نتاع السيل شينوا راه كيستعملوه لانه الثمن ديالو ما نعاودكمش، رخيص رخيص رخيص. غادي نوريه لكم من بعد. موا جو لي غوتي بيرسونيلمون، شريتو ودقتو وعارفه المذاق ديالو. راه عرفتي كيدير واحد الحاجه، واحد لا سونساسيون في اللسان. راه داك الشيء راه عجيب، راه سبحان الله. زعما راه هاد الشينويين هادو ولا شكون اللي اخترع هاد المصيبه الكحله راه في غايه الذكاء. غنهضر بعدا على العطريه، على هاد العطريه هادي، وغنهضر على السيل الشينوا. و ابخي جو بونس كو لا فيديو تاع البسطيله غنديرها ابار. الوغ سيت مصيبه كحله هادي كتكون دونك تو لي زاليمون. باغ اكزومبل غيديروا الكاطو تاع الشوكولاط، غيديروا شويه الشوكولاط وغيكثروا من هاد الفضيحه الكحله هادي، فهمتي؟ سي ان كومون اون ابيل سا، سي ان اكزوستور دو غو. فوالا فهمتي؟ كيحل الشهيه، كيمشي لواحد لي نورون سبيسيفيك في المخ اللي كتحل لك الشهيه وما كتشبعش، كتجيب لك بحال اللهفه. كيكون بيان سور شوفوا غير لي شيبس ولا داك الكاطويات الصغيورين المالحين وداك الشيء، كتبدا الاولى بس ما كتوقفش عليه. الا ما ساليتيش الباكيه ولا داك البيان تاع لي شيبس ما تبقاش على خاطرك، فهمتوا؟ لي صوص الجيريان ماروكان تونيزيان تو مصيبه كحله عامر به. الوغ سي فري كو سي بلو فاسيل اننا نديروهم في الدار، مي المهم بنادم راه ما عندوش الوقت والعكاز، وراه المهم كاين الحاجه ديال الزنقه كتجينا بنينه، ولكن ما تنقولوش علاش كتجينا بنينه. وي باسكو سي كو دي برودوي شيميك كي سون با ناتوريل، اي سون با ناتوريل. الوغ هاد الملحه هادي الا بغيتو تعرفوا السميه ديالها اكزاكتومون كيفاش كيسميوها، لان كيخبعوها ما غيديرولكش في لي زانغريديون سيل شينوا. الوغ سي توجور ماركي لو او 621 او 621 et son nom scientifique c'est le glutamate monosodique. glutamate monosodique. هاد الملحه هادي راه في الاطباق اللي ديجا موجوده. حاجه اللي كياكلوا عند لي ريستورون شينوا، صحتكم راحتكم. اش غادي نقول لكم؟ راه كلشي هاد الملحه الكحله، هاد المصيبه هادي وما كتشبهش. هي الملحه كتشبه السنيده. انا غادي نحلها وغادي نقربها من الكاميرا اي جو في فو مونطري. عرفتي لي بروبليم سي ان دروغ. خصكم تعرفوا واحد الحاجه، هاد المصيبه الكحله هادي سي كوم اون دروغ، كتلعب على لي نورون ديالك وكتلقاي بنادم بحال داك بحال الى او مونك. خصو يمشي يشري لابد داك لي شيبس ديالو، لابد ديك الماركه ديك الكاطو. حنا عارفين بان ديك الكاطويه راه عامره غير بالزبل، داك البرونيز راه عامر ما فيه ما يتنكل، دوك لي كاطو ما فيهم ما يتنكلوا. اون لو سي باسكو اون لي لي زانغريديون، on lit, on voit le هادي le 600 هادي le 600 هادي le 400 هادي le on sait très très bien ce qui est, mais on peut pas s'en empêcher parce que كيحل واحد عنده واحد الجهه في المخ نتاع لا ديبوندونس دي لا دروغ. لا دروغ ماشي كنهضرش انا على لا دروغ لا كوكايين والحشيش، نو كنهضر على لا دروغ فيها on est dépendant للسكر، on est dépendant à la graisse, au gras, on est dépendant
on n'est jamais dépendant على الخضره سبحان الله. En tout cas, juste pour vous expliquer que le sel chinois, alors je répète quand même le SMIA dialo, il y a le E621. C'est un exhausteur de goût. Je pense que vous m'avez compris. يعني كي بنن كتلقاي الحاجه باسله كما كانت ديري فيها لو سيل شينوا عرفتي ولا راه ما تبقاش راه يجي لكم الله راه مالح هاد الفضيحه الكحله نو راه ما مالحش منين كديروا انا جلي ديجا مي سور لا لونغ بور غوتي. المهم الفضول ديالي المهم انا الحاجه كنشوفها خصني لابد نقلب عليها ونعرفها وندوقها. ça se vend dans les magasins chinois forcément. il est pas cher, il est 1 euro الباكيه باش نقول لكم. ولكن عرفتي شنو كديروا قطيطره قديت هكذا. الوغ نقول لكم بالنسبه للعطريه نتاع الحوت اش كيديروا فيها في المغرب. هاد الفضيحه الكحله راه كيديروا فيها بالنسبه لهاد الشيء صغير جو ديزي بالنسبه لهاد الشيء قليل. الوغ غادي نقول لكم اكزاكتومون شنو عندي هنايا. الوغ هنا كيديروا 2 معالق كبارين ديال الملحه. بالنسبه لهاد الشيء شنو فيه نص معلقه ديال ان دومي كافي ديال ازير ان دومي كوي اون كويير ا سوب ديال الزعتر جو ديزي. عندك القزبور يابس القزبور يابس عندك معلقه كبيره. عندك الزعتره عندك نص معلقه صغيره. المعدنوس عندك معلقه كبيره. عندك ساسي الابزار غامبواي المهم تيكون فيه خضر والحمر والبيض والكحل فيه المهم معلقه. النعناع يابس ها هو النعناع يابس فيه 4 معالق لان ما تشوفوش هكذا لان هادشي كلشي انا غادي نديرو في الماشينه وغادي نطحنوه. سي بوغ سا غتشوفوا لا كونتينيتي ان بو بلو غراند مي غادي تطحن راه ضربه حسابي. المهم كديروا خلاص السودانيه وكديروا هذيك بوحدها السودانيه والكمون حتى كيتطحن هادشي كديروا في القريعه كتخليوه كتهزوا منه شويه وعاد كديروا العطريه ديالكم خلاص سكينجبير والكرافس سكينجبير ولي بزار تزيدوا لي بزار والتحميره والكمون والقزبور معدنوس خلاص والثومه والملحه ما نساوهاش الملحه ديال بصح. فوالا جوست جو فولي فريمون نورمالمون جالي انكلور شيفشي ولكن فوالا غادي ندير فيديو بوحدها على هاد المصيبه الكحله راه كاينه في الاطباق كاملين. حاجه اللي غادي تشوفوا لو او 621 غادي تعرفوا سي يديريغل لي زورمون سي كيدير الالزايمر كيدير الباركنسون كيدير عرفتي الامراض النورولوجيه كامله المصيبه الكحله. نقول لكم واحد الحاجه بنادم الا كلا باغ اكزومبل معلقه لان ما تقدرش تاكل معلقه نفترض غتاكل معلقه صغيره بحال هذه في السيمانه وانا متاكده بان عباد الله سياكلوا كثر منين كيشريو لي صوص. كاين هذوك اللي كياكلوا بزاف نتاع الشيش كباب وداك التخربيق لا صوص بلونس نتاع الشيش كباب ما نهضرلكمش عليها هذيك راه مصيبه كحله. اون توكا ما لازم لا فورما خلاها الاول يا وعباد الله كيحماقوا عليها سي كي ان تروك سي كو سا كاش كيك شوز. ايتو شيش كباب ديجا داك اللحم اللي كيقطعوا حتى هو اي سون اوبليجي دون ميتر ان بو واحد ياكل ما يفو با اكزاجيري. جو ديزي الا بنادم يكثر من هذا راه لا جو راكونت با لا سونتي راه بنادم ما كيطولش. ابخي الامراض راه كلشي بيد الله سبحانه وتعالى مي يفو با اغرافي زعما نوتر سيتوياسيون. سي بوغ سا يفو ميو باغ اكزومبل ساهله مهله ها هي بحال غادي تشري المروزيه نتاع اللحم راه كتفضل المروزيه نتاع الدجاج قلقله وبسيبيسه هي عندك المروزيه نتاع الدجاج زعما المسائل الواحد يشري كل حاجه متفرقه ويسقد المسائل ديالو يعرف شنو فيها شنو داير فيها اي ايفيتي سيت اي فرانشمون لي ريستو شينوا بون كوراج اللي كيعجبوا لي ريستو شينوا وراه كتلقاي الناس اللي كيعجبهم ريستو شينوا راه مبليين بهم ما يمشيو مره في السيمانه راه ما يتهن. المهم الحمد لله مع الكوفيد عباد الله راه نقصوا مي لا فيريتي اللي مبليين بلي ريستو شينوا راه ما كيتهناوش اللي ما مشاوش على الاقل مره في نقولوا حنا مره في الشهر ولا مره في 15 يوم. فوالا المهم هنا غادي نكمل لا غوسيت ديالي لا فيديو جو بونس كو جو في اريتي ايسي جوست بوغ فوالا بوغ افيرتيغ عباد الله اللي كيجيبوا العطريه نتاع الحوت ولا نتاع الدجاج ولا ايتها الحاجه من المغرب ما تشريوهاش ولا على الاقل سولوا العطار قولوا له راه غايقول لكم فيها سي با بوسيبل ما يديروش فيها ما ولا عطيها لي بلا الملحه الشينويه اي فوز الي فوار يفو دي با جو بو با دون سكا غادي يديرها لك ديك الساعه هو اللي غيسقدها لك يلقط ها ويطحنها لك ديك الساعه مي باغ كونط شريها مطحونه وداك الشيء éviter comme la peste c'est franchement éviter bref هذا الفيديو ديالي d'aujourd'hui je pense que je vais l'arrêter là. انا طحنتها
ولكن ما تعطيش بزاف، سي بوغ سا طحنو غير شويش. الريحه ما نعاودلكمش الريحه اللي فيها. هي القزبر درتو مطحون باسكو سحبني عندي القزبر حبوب، مي طحنت لو ديرنيي، سي بوغ سا جي مي درتو حبوب. فوالا. الريحه ما نعاودلكمش مانيفيك. ديرو غير شويش، ديروه في الطويجين، ديروه في كلشي، في الطويجين د الحوت. الوغ دابا غادي نوريكم هاد لي كريستو، سي دي كريستو دو سيل بشكل سبحان الله دايرين. جو سي با سي اون فا ريوسير ا فوار. دير بحال شوفوا واش باينين ملي كديرهم في الفم ديالكم. ما ديري ماشي بحال السكر، ديري بحال شي بحال الزيزوارات رقيقين هكذا، بحال الزاج مهرس. هي ماشي بحال سنيده طوالين. ايطون وهي كومون سي ما طوالين هكذا. دابا هادي صغيره هادي، وديروها في فمكم. عرفتي راه كيطرى واحد العجب في الفم. واو غيان دي بونسي سا فو لا شير دو بول. بحال الزاج مهرس، بحال الزاج بحال ما عرفتش. فوالا سي دي كريستو صغيورين هكذا. فوالا ها هي ها هي اللي معليش باش نوريها. جو بارل دو سا elle va finir مسكينه، elle va finir à la poubelle. اي فوالا لا غتمشي للطواليت من الاحسن جاو ديال الله. المهم هذيك هي ديكابي لنا الطوال. كيسكو شنو نراكونتي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.